Hey guys، السلام عليكم، رجعنا لكم في tuto اليوم متواضع، bon مش هكا الكل. دخلت لل chaîne نتاعي نتاع اليوتيوب par hasard، لقيت 282 subscribe. نحب نقول لكم thank you، thank you، thank you، thank you very much يا جماعه. بالرسمي انا لين نهارين هذوما جاو شوية ظروف، ما خدمت حتى شيء، ما عملت حتى شيء، donc ريت 282 subscribe. بالرسمي نحب نقول لكم thank you guys، بالرسمي love you على الاخر. وقلت انا علاش ما خدمتش؟ العباد تعمل لي في subscribe وفي views واحد، علاش ما نخدمش؟ donc anyway، نحب نشكر تحية خاصة لل groupe، بالرسمي الناس الكل نحبهم والجماعة الكل، حبيتكم ويعطيكم الصحة وقفتوا معايا. و thanks لاحمد جلولي اللي قال لي شبيك ما عادش تخدم؟ قلت له bon صار له شوية ظروف. So anyway، ال tuto هذه متواضعة اليوم. فما programme تحفون دلول صغير، ما فيه حتى ما ياكلش برشا ميجاوات، téléchargement فيسع. ال programme هذايا شنو يعمل؟ ال programme هذايا une fois عندك PC تلاقي برشا، ما عرفتش مناش، est-ce que من ال processeur، est-ce que من ال RAM، est-ce que من Windows، est-ce que في فيروس ولا لا، فهمني؟ donc ال programme هذايا اسمه Why So Slow. ال programme هذايا من Why So Slow bêta، مازال bêta. Programme دلول، ال capacité نتاعو 1.8 méga. ال programme هذا كما قاعدين نشوفوا هنا في ال site نتاعو، يوريك ال photo screenshot نتاع ال programme. تو كي كملت téléchargيتو، نستناو شويه. ال programme هذا يقول لك est-ce que من ال processeur ولا من ال RAM ولا شنو الحكايه. نعملو create disk shortcut، نستناو installer خفيف على الاخر، 1 méga capacité. نعملو launch، نستناو هنا باش تطلع لنا. En principe programme دلول تحفون على الاخر. استناو شوية وقت. Bon بالرسمي خاطر PC معبية وفيها برشا fichierات. Les comptes. Please wait. Please wait. Please wait. Please wait. Please wait. باهي، ما نستنى. Et voilà، كيما قاعدين تشوفوا هني ال PC تاعي شنو حد الان: l'erreur CPU speed، ال température نتاعو مريقلة، ال load طالع على الاخر، ال memory load لاباس عليها، مش load يا ربي، l'application responsive، معناها responsive، ال hard page default، ال memory مليانة على الاخر. نجيو نجربو احنا باش نعملو، ننزلو contrôle shift échappe باش نطلعو ال gestionnaire des tâches. نراو ال processeur هوني قاعد ماكلنا برشا، اللي هو ال Google Chrome. بالطبيعة قبل على الاول بدا يتنومس يتنومس، ما ياكلش، اخف واحد اخف واحد، من بعد ولا ياكل تو في 500 ميجا، معناها مش شويه. نمشيو هوني قال لك ال processeur، نمشيو لل performance، كيما قاعدين تشوفوا 64، 63. فما des services هونية مش قاعدين ياكلوا برشا، لاباس عليهم. Arrêter، arrêter، لاباس عليهم كل شيء. فما هونية les services انه في صورة ما نجربو نسكرو ال Google Chrome مثال، هونية نجربو نعملو arrêt ال processeur، سكروه. كيما غادي نشوفو هونية بدات تنقص performance، مازالت 62، Camtasia واخو 69، Google Chrome مازالت fenêtre، تسكروها. استناو شوية. بعد كان تحب مثال tool تعمل analyser your system، ترى ال système تاعك، فما diagnostic، فما برشا حكايات دلولة. Programme خفيف. نعمل هنية، نجيو لهنية من كيما قاعدين تشوفوا analyser، تجي شوية، please wait، يعمل analyse ال système، بعد يعطيك ال résultat. Bon لقيت شوية درش الحكاية، استنوا شوية وقت. سكروني gestionnaire de tâches، خفوا شوية على ال PC. You guys sont bon، ال PC مش هيك مشومة مشومة. bon باهية عادية كجيجا. كما قاعدين نشوفوا هنيا يعمل في شو اسمه analyse على ال système c'est des points. بعد اللي يعطيك ال résultat كاملة، الحكايات اللي باهية والمشومة واللي تلاقي لك اللي ما تلاقيلكش، شنو اللي حط ال PC مشومة، شنو اللي compatible مع ال PC نتاعك. هنيا نستناو يعمل analyse على ريحته. فهمتش انا عندي Nvidia driver منستالي وانا ما عنديش carte graphique، كيفاش؟ فهموها لي هذيا. apparemment صبيت جون كيف؟ لا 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 لا، استنى شوية وقت، désolé ليلات. هيا هيا نعملو pause حتى لين نكمل ال analyse، بعد نرجعو. ايوا guys رجعت لكم. والله الا فهمت انا شبيه بيسيتي بالرسمي خردة مستخردة مش لعب، معناها programme كيما هذايا تلاقى وتسكر متلزمني مش نعمل arrêt. و you guys ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو، ما طولتش عليكم. bon désolé ما فهمتش علاش في كل tuto لازم نوصل معناها ل7 دقائق. ان شاء الله يكون عجبكم ال tuto، ان شاء الله تكون عجبكم ال programme، ان شاء الله قادم خير. وما تنساوش like subscribe and share. وانا الصراحه programme عجبني تلول. bon غير بركه تو حيتني ال recording وال Camtasia، ماك تعرفوا ياكل برشا capacité في ال RAM، وزيد ال PC مشومه. donc ان شاء الله عجبكم ال tuto، ان شاء الله ما يكونش طولت عليكم. يلا السلام عليكم، ان شاء الله في tuto جاي. bye.